دولة الكويت مرشح قوي لعضوية مجلس الأمن الدولي غير الدائمة، خطوة تأتي مدفوعة برصيد سياسي وإنساني كبير على المستوى الدولي. أتوقع الكويت بما تملك من رصيد زاخر وسمعة دولية أيضا خاصة في قضايا الحلول السلمية، سوف تكون له فرصة كبيرة جدا بإذن الله تعالى. نتمنى من الله سبحانه وتعالى أنه إذا ما وصلت الكويت إلى هذا الأمر أن يكون لها دور بارز وفاعل حقيقة في عملية إبراز القضايا العربية والإسلامية بالدرجة الأولى، وخاضة القضية السورية، وأن تمارس أيضا دورها الأكبر حقيقة في المساهمة مع مجلس الأمن الدولي في الوظيفة الأساسية له، وهو حماية الأمن والسلم العالميين. دور مؤثر في معادلات الحل لأزمات إقليمية وعالمية، يوازيه دور آخر إنساني بات بشهادة أممية علامة مسجلة باسم الكويت. الكويت دولة مستحقة للدخول لمجلس الأمن لأسباب عديدة. أولا هي دولة داعية للسلام اللي هو أحد أهم أعمال مجلس الأمن. كذلك الكويت لديها فكر إصلاحي، يعني الكويت متقدمة ب8 نقاط للإصلاح، منها دعم دور المجلس، الشفافية بالقرارات، قضية دعم اللاجئين وغيرها من مواضيع مستحقة. لأن احنا بالمنطقة منذ 6 سنوات وفي حروب مشتعلة وفي يعني ممثلين للأمم المتحدة ولا شفنا إطفاء لهذه الحرائق. كذلك تصور أن الكويت يعني طرحت بالسابق أكثر من مرة قضية ترشيد الفيتو، وأنا أعتقد أنه القضية ضمن الإصلاح وقضية مستحقة، لأن الفيتو لا يجوز كما يفترض أن يستخدم ضد قضية بها تعزيز السلم العالمي. نشاط دبلوماسي واسع صاحب حملة ترشح الكويت لعضوية مجلس الأمن وسط دعم وتأييد الدول الشقيقة والصديقة، ورصيد تاريخي ودولي كبير يلقي بتداعياته الإيجابية في مجلس الأمن. يأتي ترشيح الكويت لعضوية غير دائمة في مجلس الأمن الدولي للفترة 2018 و2019 تقديرا للدور الإنساني الذي لعبته في الحفاظ على السلام والاستقرار الدوليين. حسين الصايغ لتلفزيون المجلس.